يعني خلاص كل الكراسي اتحجزت. فهو الاستاذ اشرف وعد ان لو الكراسي اتحجزت وحصل سولد اوت هيفتح لنا يوم السبت والاسابيع القادمه. حد يقول له بقى. وغير كده هيجوا مره واثنين وثلاثه كمان، مش بالعرض ده بس، باكتر من عرض. ده مخرج شاطر جدا مخرج شاطر جدا ومعاه فرقه جامده جدا، وان شاء الله تشوفوا عرض هيبهركم. عايزين حاجه تاني بعد اللي حصل ده؟ سلام عليكم. الفكره جت من شغف نحو التراث المصري. احنا عندنا موروث شعبي عظيم، يعني ممكن نشتغل عليه لسنين كتير قدام. والاختيار الفنان الشعبي الراحل محمد طه تحديدا ده لحبنا والحب الشديد ليه بصراحة. يعني أنا بحب محمد طه جدا، فبالتعاون مع المؤلف محمد عادل قررنا ان احنا نشتغل على الموال مسعود ووجيده، واتحولت الملحمه دي لسكريبت مسرحي حلو جدا. اشتغلنا عليه سنين طويله يمكن من قبل الكورونا. الوقفه اللي حصلت في كورونا دي كانت مفيده جدا الصراحه، ان احنا قدرنا نشتغل على السكريبت، طورنا الفيجن نفسها، خدنا وقتنا في التحضيرات، الكاستنج، اوديشن كتير جدا لحد ما نوصل لاحسن حد يعمل الدور او الادوار عموما. اشتغلنا على اللهجه كتير جدا جدا، الاستعراضات مع الفنانه شيرين حجازي اشتغلنا عليها كتير، تدريب الممثلين دي مرحله كانت مهمه جدا مع محمد رأفت وطارق سعيد. اشتغلنا على ان ازاي الممثل ما يبقاش بيقلد الصعيدي، لا، ان احنا نعمل معايشه، ان احنا نشتغل وندي طاقه للمشاهد ان هو ما يحسش ان الناس دي شباب صغير ولا اللايف ستايل بتاعهم مختلف، لا، يبقى مقتنع قوي ان الناس دي فعلا من الصعيد الجواني. يعني ده ببساطه شديده. والله احنا كان بقالنا فتره يمكن مش بس في عريس البحر، في عروض اخرى سابقه كنا بنحاول ان احنا ندعو النجم الكبير اشرف عبد الباقي ان هو يحضر ويشرفنا. ظبطت في اخر ليله من ليالي عريس البحر في مسرح روابط، ودي برضو كان حاجه قدريه جدا، ان انا قبل ما احييه وادعيه ان هو يقف على خشبه المسرح في التحيه، فقلت للجمهور ان يا جماعه النهارده او الليله دي هي اخر ليله من ليالي عريس البحر. وبعد كده عملت تقديمه تليق بالاستاذ اشرف، وجي على المسرح وبدا يتكلم. فهو يعني باللفظ المسرحي كده استلم مني الكيو بتاع ان ده اخر ليله، وقال يا جماعه انتوا بتقولوا ان دي اخر ليله عرض، لا، ما هو الليله الجايه هتبقى عندي في مسرح الريحاني بهذا الشكل الفجائي. هو خضنا وابهرنا وبسطنا ونفذ وعده. بعديها ب 48 ساعه تقريبا التليفون جالنا ودعانا الى المسرح واتغدينا سوا، وزي ما انتم شايفين اهو العرض النهارده. طبعا الصعوبات كتير جدا، ولكن لو هو لضيق الوقت هقول لك اكبر واهم حاجه صعبه في المشروع ده او في التجربه دي هو ان انت بتعملي سكريبت صعيدي مع شباب جامعه خاصه، جامعه بريطانيه، اللايف ستايل بتاعهم مختلف، طريقه حياتهم اليوميه مختلفه، اللغه اللي بيتكلموا بيها وبيكتبوها مختلفه. فازاي الناس دي هتتكلم صعيدي بجد؟ طيب محمد طه وما ما يعرفوش مين محمد طه. طب يا جماعه قصه مسعود، تعالوا نسمع قصه مسعود ووجيده، مين دول؟ فهي صعوبات كتير، لكن اهمها هي فكره ان الموضوع بعيد عنهم قوي قوي شكلا وموضوعا. فخدنا وقت كبير قوي لحد ما الولاد زي ما هتشوفوهم النهارده لا بقوا صعايده. يعني بنتوقع ان شاء الله، لان احنا لسه سامعين من شويه خبر ان احنا النهارده سولد اوت، او يعني خلاص كل الكراسي اتحجزت. فهو الاستاذ اشرف وعد ان لو الكراسي اتحجزت وحصل سولد اوت هيفتح لنا يوم السبت والاسابيع القادمه. حد يقول له بقى. وغير كده هيجوا مره واثنين وثلاثه كمان، مش بالعرض ده بس، باكتر من عرض. ده مخرج شاطر جدا مخرج شاطر جدا ومعاه فرقه جامده جدا، وان شاء الله تشوفوا عرض هيبهركم. عايزين حاجه تاني بعد اللي حصل ده؟ سلام عليكم. انا اسمي سماء حسن، عامله دور فتنه في مسرحيه عريس البحر. انا مشاركه في المسرحيه دي تقريبا بقالي 4 سنين. هو الدور غزايه سعديه، فكان بالنسبه لي في الاول صعب شويه علشان بعيد عني، وخصوصا كمان ان اللهجه الصعيديه صعبه. فواحده واحده يعني عرفت ادخل في الشخصيه، لما عملت معايشه كمان دخلت في الشخصيه اكتر. فانا مبسوطه ان انا بعمل حاجه بعيده عني. يعني احنا في يوم كنا بنعرض عريس البحر على مسرح روابط، فاستاذ اشرف عبد الباقي طبعا كان من ضيوفنا يعني. فاحنا اتفاجئنا لما طلع على المسرح وقال لنا الليله الجايه عندي على المسرح نجيب ريحاني تبع مشروع سوكسي. احنا طبعا لما سمعنا حاجه زي دي احنا كنا مش مصدقين نفسنا وانبسطنا قوي، وفرحنا قد ايه استاذ كبير زي اشرف عبد الباقي بيدعم يعني فنانين لسه بيبداوا يعني مشوارهم الفني من الاول. فهو بجد حاجه كانت كبيره قوي بالنسبه لنا، وبجد يعني
شكرا يا استاذ اشرف بجد على الفرصه الجميله دي. انا اسمي فادي جمال، انا بلعب شخصيه عمران في مسرحيه عريس البحر. احنا المسرحيه بنحضر لها تقريبا من قبل الكورونا. المسرحيه خدت معانا رحله طويله يعني في التحضير، عدينا فترات كتير توقف زي فتره الكورونا. بعد كده بعد ما رجعنا كان عندنا انطلاقه مختلفه، بدانا نعرض في وسط البلد لحد ما الحمد لله وصلنا لحد مهرجان العالمين. وبعد كده دلوقتي احنا مع استاذ اشرف عبد الباقي هنا في افتتاح مشروع سوكسي، ومش مصدقين نفسنا طبعا ومبسوطين، ويا رب ان شاء الله نكون قدها ان شاء الله. يعني احنا لما اصلا من البدايه عرفنا ان استاذ اشرف عبد الباقي جاي يتفرج علينا، حصل لنا اصلا عمليه كده ربه في المسرح، وكنا كلنا يعني مش متوترين بس مش مصدقين مش مستوعبين. وبعد كده لينا ردة فعله بعد ما خلصنا العرض وكان مبسوط، وفاجئنا واحنا على الخشب بفكره ان احنا هنعرض معاه. يعني احنا متصور لنا فيديو اصلا للحظه دي، هو كل واحد فينا مدي رياكشن عمليه ان هو مش مصدقين، احنا فعلا مش مصدقين. لكن استاذ اشرف دعمه طبعا، لا ده حاجه كبيره، فكره ان هو يؤمن بالشباب. يعني انا في دايما كلمه بقولها، فكره ان هو استاذ اشرف باني ثقه بينه وبين الوطن العربي كله، مش هنقول الجمهور المصري بس، الجمهور الوطن العربي كله. يعني انا في ناس اصحابي من بره مصر عرفوا اكتر عن العرض لما استاذ اشرف دعم، لان هو كده هيوصلنا لمساحات اكتر وحاجات اكتر. فكره ان هو استاذ اشرف عبد الباقي الناس واثقه، اكيد هو مش هيدعم حاجه وخلاص، اكيد هو مش ليه تجارب قبل كده وحاجات عملها كتير، فهو مش اول مره حاجه زي كده. فطبعا لا مبسوطين يعني جدا جدا، فرحانين خالص. انا محمد عطيه، ممثل في عريس البحر. انا بعمل دور الهريدي ده يعتبر الفيلن بتاع الحدوته كلها، هو اللي بيبوظ الدنيا على كل الناس اللي حواليه لغايه ما يلاقي نفسه مبوظ حياته هو شخصيا يعني. والله يعني بالنسبه لي الدور ده انا ساعه الكاستنج كنت بحلم بيه، يعني كنت بحب الدور ده جدا. دور مليان في تمثيل، مش مجرد فيلن، يعني هو ممثل هو كاركتر مليان عقد نفسية ومليان حاجات يعني اتمنى ان هي ما تكونش في حد خالص، بس هي ممتعة في تمثيلها جدا. فالصراحة اتبسطت جدا ان انا خدت الدور، والحمد لله يعني الواحد بيلاقي استحسان من الناس يعني، فربنا يكملها على خير ان شاء الله. يعني والله ده اولا حلم بالنسبه لنا كبير طبعا. احنا عرضنا المسرحيه دي وفي نجوم كتير قوي جم اتفرجوا عليها، منهم استاذ اشرف عبد الباقي، وده كان ليله يعني بنحكي عنها للناس. يعني هو جه وشاف العرض وعجبه جدا، والحمد لله قرر ان هو ياخد العرض دوت يبقى اول عرض يفتتح بيه المشروع بتاعه اللي هو مشروع سوكسي. وده طبعا حاجة احنا لسه مش مستوعبينها لحد دلوقتي، يعني فكرة ان استاذ اشرف عبد الباقي كقيمة فنية كبيرة ان هو يدينا الدافع ده والثقه دي، ده حاجه بجد كبيره قوي بالنسبه لنا يعني كلنا. انا اسمي احمد عبد الحليم، بعمل شخصيه منصور في عريس البحر. شخصيه منصور هي شخصيه فيلن، مسؤول عن اي حاجه غلط بتدور في المسرحيه، مؤامرات، سرقه، قتل، نهب، انقلاب، اي حاجه. انا ومعايا اخويا عثمان، احنا شخصينا عثمان ومنصور. يعني في الاول حسيت ان احنا بنحلم ان احنا اصلا نيجي نقعد مع الاستاذ اشرف، ومشكورا جدا اول يوم كلنا معاه لوبيا، فكانت حاجه يعني ما حدش تخيلي نايمه تصحي بتاكلي لوبيا مع الاستاذ اشرف، فكانت حاجه طبعا ما صدقناهاش. احنا بقالنا كتير بنعرض، عندنا عروض كتير بنعملها ما بتتشافش ما بتطلعش للنور. الاستاذ اشرف مدينا فرصه دلوقتي ان احنا ننتشر، الناس تسمع عننا اكتر. بقت في ناس دلوقتي بتوقفنا في الشارع، انتوا بتاع عريس البحر الاستاذ اشرف هتعرضوا عنده، فحاجه احنا مش مصدقينها طبعا. مبسوطين جدا وبنشكره جدا جدا من كل قلبنا. انا شريف غانم زيدان، بقوم بدور عثمان اخو منصور، وهو زي ما قال هما الاثنين دول مسؤولين عن كل انواع الجرائم اللي موجوده على مدار العرض، هم دول المسؤولين عنها، وشويه ليهم علاقه ومش شويه. يعني هو اكتر سين كريتيكال ومهم في الدراما بتاعه العرض، اللي بيعمل تغير كبير في الدراما بتاعه العرض، هو ده بيكون الاثنين ليهم يد فيه، يعني بدون ما نحرق في الاحداث. يعني حسيت بحاجات كتير قوي الواحد مش عايز يبقى بيقولها بشكل رهيب عشان ما يبقاش مثلا كأنه بيتملق الاستاذ مثلا، بس هو فعلا هي فرصه كبيره ومهمه جدا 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 جدا
لكل الناس اللي بتسعى في شغلانه المسرح. اسم الاستاذ اشرف وتاريخه الفني كبير، اذا كان في المسرح بدايته في المسرح، بعد كده في السينما، وبعد كده اللي هو عمله بخروج بقى اجيال مسرح مصر والكلام ده كله. فشرف كبير لينا ان هو يتبنى فكره زي دي، ونكون احنا كمان الافتتاح بتاع المشروع ده بتاعه يبقى العرض بتاعنا. اهلا بيكي، انا محمد عبد المجيد، بعمل دور مسعود في مسرحيه عريس البحر عن موال محمد طه، مسعود وجيد. احنا طبعا كنا متفاجئين، واصلا اللحظه دي متصوره، انا يعني مش عايز اوصف لك وش كل واحد في الكاست كان عامل ازاي، كان شكلنا هبل قوي يعني الموضوع كان ما حدش يتخيله. بس الحمد لله ان احنا اصلا افتتاح مشروع سوكسي مع استاذ اشرف عبد الباقي، طبعا فرصه كبيره جدا يعني. انا حبيبه محمد، بعمل دور وجيده في مسرحيه عريس البحر عن الموال الشعبي مسعود وجيده. يعني هو احساس ما يتوصفش حقيقي. يعني هو جه استاذ اشرف عبد الباقي حضر لنا عرضنا، ففي التحيه يعني فجر لنا القنبله دي انه العرض الجاي هيكون عندي. فحقيقي كان حلم اصلا، يعني كاننا في حلم، كنا مبسوطين جدا جدا وحاجه كبيره قوي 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 لينا يعني. أنا اسمي إيمانويلا أيمن، أنا عاملة دور شيماء، دي البيست فريند بتاعت وجيدة اللي هي بطلة العرض. أنا نفسي تشوفوا الفيديو اللي قال لنا فيه أشرف عبد الباقي بعد ما خلصنا إن أنتوا هتيجوا تعرضوا على المسرح بتاعي. كان فيه سويت وكان فيه عياط وكان فيه عدم تصديق باللحظة. هي بجد من أحلى اللحظات، وإحنا مش مصدقين إن إحنا وصلنا هنا. يعني دي خطوة كبيرة قوي، وشكرا لسوكسي وشكرا لأستاذ أشرف عبد الباقي قوي بصراحة. عاملة دور ثانية، يعني هي صاحبة شامة وبتخش تضايقهم كده شوية في المسرحية، يعني ده دورها. يعني ما صدقتش نفسي، يعني خلاص حاسة ان احنا نجوم، فاهمة، وان احنا قاعدين مع استاذ اشرف كده عادي مش فاهمة ايه اللي بيحصل، فبسطت قوي بصراحة يعني. اهلا بيكي، انا تامر مهيب، بعمل دور همام، ممثل طبعا. احنا مبسوطين جدا اساسا بالفرصة اللي احنا فيها دلوقتي دي، وكون احنا في مسرح عريق فعلا. يعني الكلمة الوحيدة اللي تتقال عليه ان هو مسرح عريق، ده حاجة تبسطنا جدا، وكأن التاريخ بيعيد نفسه. المسرح اللي كان ابتدى فيه فرق جديدة وفرق لسه بتبتدي، كأنه أستاذ أشرف بيعيد التاريخ من الأول، وفي برضو عامل فرصة لشباب جديدة برضو تبتدي بمسرحياتهم يعني. فمبسوطين جدا طبعا. هي الحقيقة احنا من واحنا صغيرين، مش عايز اكبره قوي يعني، بس من واحنا صغيرين واحنا بنتفرج على مسرح مصر، واي حد نفسه يمثل كان نفسه ان هو يكون في تجربة زي مسرح مصر او شبهها. فكون ان احنا دلوقتي في تجربه شبه مسرح مصر او تجربه تحت اشراف استاذ اشرف عبد الباقي، فده فعلا حلم من لاي طفل او اي شاب عايز يمثل، هو حلمه انه يكون في تجربه زي دي. فاحنا فخورين جدا ان احنا دلوقتي يعني بنعيش الحلم ده، مش عايزينه يخلص، بس ان شاء الله يعني تبقى بدايه لكل الناس اللي في المسرحيه. اسمي أنا أشرف، ممثلة، بعمل دور هيام. يعني كنت لسه بتكلم مع تامر، بقول له ان انا مش مصدقه ان انا اقف على المسرح اللي وقف عليه الناس دي كلها، اللي هو يعني حاجه بالنسبه لنا كبيره طبعا، تجربه حلوه، خطوه جديده لعريس البحر. يعني مبسوطين. انتي كان لازم تشوفيه في الفيديو لما قال ان انتوا هتيجوا تعرضوا عندي. يعني انت كان لازم تشوفي الفيديو تعرفي بقى ده الشعور، يعني الشعور الصادق، اللي هو احنا مش مصدقين، احنا كلنا كل واحد عمال يعمل رياكشن. يعني كانت مفاجأة لينا، كان مفاجأة لكل الناس اصلا. يعني طبعا في ناس بتقول كده عادي عشان مبسوطين بالجو العام، وعريس البحر برضو ملحمة، فبتحسي ان انت لا انا عايزة العرض ده يوصل، ففي ناس ما بتكملش. بس احنا اتبسطنا اول مره جينا هنا وقعدنا مع استاذ اشرف، ما كناش مصدقين نفسنا، كنا حاسين ان احنا في عالم موازي، يعني كنا مبسوطين قوي.